قول بسم الله الرحمن الرحيم. هنا فوق بيت عمتي. اوكي، في عندنا اليوم مكيف النسيب. اوكي، شوفوا وايراته كيف. اوكي، نفس موضوع المكيف مال نسيبتي الثاني اللي البارحه صلحنا هذاك الصبح. بس مثل ما قلت لكم في هذا الايزوليتر اشوف في واير غريب داش وياهم في الموضوع ويا المكيف، وين ساير ما ادري. فانا شو بسوي؟ باخذ الاذن من نسيب نافصل هذا الواير لان ما اعرفه. اوكي، واذا كان شيء موصل يعني لايف على هذا بنحاول نسوي له ترتيب ثاني فين نوصل هنا الدي بي. اوكي، بس هذا غلط يعني حاليا. المكيف هذا هو الواير الاصلي ماله اللي جاي من الدي بي، وهذا هو الواير اللي صاير حق المكيف. لاحظونه صاير حق المكيف. وهذا مال الانترنال يونت، الواير اللي صاير مع الانترنال يونت، لكن هذا ما ادري فما نشوفه. شوفوا شو مسوين. طبعا هذا شغل ما بطريهم، بس يعني بهاي الطريقه يبطل لك الكفر هذا ويعقه. طبعا هاي الوايرات لازم تتبدل. انا مستغرب يعني ايش هذا الواير، ما فاهم هذا الواير وين جاي. صاير يمكن حق الانترنال يونت. صاير، لا والله هذا الواير صاير حق الانترنال يونت. هذا ما ادري وين صاير. هذا لازم اشوف ايش مشكلته. مسوين كونكشن مع مكيف. اوكي، فلازم اشوف هذا شو. زين، هذا هو الواير صاير تحت على الدي بي. هذا جاي من الدي بي، هذا صاير للمكيف. هذا وين صاير؟ هذا صاير للمكيف، هذا جاي من الدي بي، هذا ما ادري وين صاير. شوفوني، هذا صاير حق الانترنال يونت. ما ادري، يمكن هذا كان دمج، يمكن هذا الواير كان دمج، ركبوا الواير ما ادري، بس لازم ابطل اشوف. اوكي، وعلى ضوءه بعمل ديسكونكت لهذا بشوف شو اللي يوقف. زين، طبعا ما يستوي مكيف تشبك معاه كونكشن، تعمل كونكشن ثاني. هذه سيركت كامله انت تشبك وياها كونكشن او تعمل كونكشن ثاني معاه. اتس فيري ريسكي. قلت لكم اول شيء ببدل الايزوليتر. اوكي، ببطل هذا بشوف شكله وضعه من داخل شو جاي. اوكي، شو هذا؟ بجيب لهم واحد ينظف الحين. اوكي، لانه وايد وساخه في الموضوع. فطبعا نقول بسم الله. بابا بطل كور وخلنا نشوف شو طيره هذا الحين. اوكي، بطل لي المكيف. اوكي، طبعا بعد مايه. اوكي، بنغسل طبعا. اوكي، وما نشوف الفان ماله وما نتاكد من الكاباستر. طبعا الله اعلم. بابا بطل هذا. اوكي، بطل المكيف. خلنا نشوف ومني ببدل هذا بعد الازليتر. اوكي، خلنا نبطل ونشوف. اوكي، ما بوايد سيء. مش لاعبين فيه وايد، بس ما نغسله طبعا الحين. اوكي، و لازم بدل كونتاكتر، ببدل كاباستر لان يعني كاباستر يكون سيء، صار لفتره شغال واكيد بتقل كاباستنت ماله بيقل. فما دام احنا مبطلين خلينا نغيره مره واحده، نركب واحد ثاني جديد. بس في عندنا يعني لابد هذه الشغلات لابد فيها. وطبعا الوايرات مال المكيف موصلات سي تلاحظون. اوكي، ما في لا كونكتر ولا هم يحزرون. اورايت، طبعا لازم افل واير الكمبريسر ببدله. اوكي، لو لانه هو مش سيء بس ببدله خلاص. ما دام قضى عليه الدهر وجايب وايرات جديده انا خليني ابدلهم ان شاء الله، ونرد على يعني على هيئه المصنع مثل ما يقولون. ابطل هذا وبشوف شو موضوع والله 3 واير بعد يعني. اوكي، كلايف هذا شو هذا؟ ليش شي اصفر؟ معقول النيوترال اصفر؟ والله ما ادري. حتى الكلر كود ما يمشون بالكلر كودينج. بابا تعال بطل لي الايزوليتر. خلينا نشوف الايزوليتر هذا شو سالفته. هذا الواير المركب وياه ما ادري شو. اوكي، ونشوف نكست. اوكي، لاحظ شيء. اوكي، ان هذا 3 فيس. اوكي، 3 فيس تلاحظون. اوكي، طبعا حاليا شغال، كل شيء شغال. اوكي، ان شاء الله ما في مشكله. فهذا 3 فيس، ريد يلو بلو.
فهم ماخذين من البلو، ماخذين من البلو الكهرباء، اوكي عفوا، ماخذين من البلو الفيس البلو، مكيف مركب على الفيس اللي هو اليلو، اوكي، والنيوترال موحد بينهم، اوكي، لان هذا المكيف سنجل فيس، اوكي ما في مشكله. لكن المشكله ما بهني، المشكله انه انت عندك هذا 4 ملي، اوكي، اللي هو النيوترال 4 ملي، فانت ما يستوي. يعني لو كانوا مغيرين هذا مركبين مثلا 6 ملي اتس اوكي، ممكن تاخذ منه، لان حاليا النيوترال اصبح لود عليهم الاثنين، اوكي، يشغل مكيف ويشغل في نفس الوقت ما ادري شو مركبين هذا، بس المهم يشغل هذا في نفس الوقت الواير هذا، اوكي، وين صاير ما ادري. فهم ماخذين فيس، اوكي، ماخذين فيس من 3 فيس هذيله، وفيس واحد حق المكيف which is fine، لكن هذا النيوترال ستيل لود عليه، alright. فعلى كل بخليه مثل ما هو، اوكي، وما دام انه شغال يتم شغال، اوكي. ببتدي الحين طبعا ابطل، اوكي، وان شاء الله خير. نكست. لقيت شيء احلى من هذا الموضوع، لقيت شيء احلى من هالموضوع. المكيف مركب طبعا، قصيت وايره، هذا هو الواير، هذا هو اللي هو الفيس والنيوترال، بدون ايرث، ما في ايرث. الموضوع ايرث موجود هنا بس مش مركب، اوكي، مش ماخوذ من الايرث. فالايرث هذا موجود، شكله مسكين، يقول لك انا فقير ما عندي مشكله يعني، اورايت. الحين طبعا ببتدي ابطل هاي الدنيا كلها. اوكي خلصنا طبعا الايزوليتر. هذا الواير اضطريت اني اخليه زين، ما ادري طبعا نشيل هاي الكشره شويه هاي شي. الحين طبعا بغسل المكيف، كنسل وايرات هذا كله، بغسل المكيف ومبدل وايراته، وان شاء الله بتكون الامور طيبه. اورايت نكست. طبعا بطلت وايرات الكمبريسر، بطلت وايرات هني قصصيتهم، اوكي، بطلنا وايرات المروحه. شيء غريب اللي لقيته ان الكمبريسر مسوي اوفر هيت، وحتى الواير مالي محترق، اوكي. كاباستر مال المروحه 5 متر فراد. التيرمينال مال المكيف شوفونه، اوكي، محترقات، كلهم محترقات. ناهيك عن البلاستيك مال المكيف، الكور، اوكي، متكسر وذايب، اوكي. بس الحمد لله التيرمينالز وضعهم وايد اوكي، شوفونه ضارب اركينج، مسوي اركينج. طبعا هذا الاركينج والشورتس هذه كلها نتيجه الباد كونكشن، باد وايرنج، اوكي، هذا فور شور، اوكي. الكمبريسر يصير له اوفر هيت، الوايرات تتلامسن يسوي لك ارك، ويعني وما شابه هاي الامور. لذلك المفروض يكون البروبر ترمينيشن، بروبر يعني وايرنج، اوكي، على اساس ما تدخل في هاي المشاكل. طبعا انا بركب 4 ملي، اوكي، من الايزوليتر لين الحبيب. الواير القديم كان 2.5، 3 طن يركبوا لي 2.5، امر غريب عجيب، 2.5. طبعا انا قصيت الوايرات، طبعا المكيفات كلها انا بدلت وايراتها، اوكي. ال5 طن ركبيت له 6 ملي، مثل هذا 3.5 طن، هذا 3 طن، استغفر الله، 3 طن كلهم 3 طن ركبيت لهم 4 ملي، اورايت. 3 طن 4 ملي، 4 طن 4 طن 4 ملي، اوكي. وهذا هم كذلك. هذا سبق ان بدلناه للايزوليتر وضبطناه، ما ادري شفتوه في السناب ولا لا، كان مسوي اركنج وضارب شوك. وحتى هذا الحبيب بدلناه للايزوليتر ماله. الحين طبعا مكيف النسيب، اوكي، طبعا بدلت الايزوليتر، اوكي، ركبنا ايزوليتر جديد، اورايت. والحين قاعدين نبطل المروحه على اساس نغسل على راحتنا، لانه وايد في وسخ، اوكي، وانا ابغى اغسل يعني غسيل صحيح، اوكي. الكندنسر وايد موسخ، اوكي. نيكست. اوكي، بسم الله الرحمن الرحيم. خلصنا ارفع لايت اب، ايوه، اوكي، خلصناه، اوكي. بدلنا المروحه، حطيت هذا اللي هو اوكي السيليكون، هذا ما بسيليكون، اللي هو الحبيب هذا، اوكي، اللي هو الرابر انسليشن، اوكي، لان الكور ماله مكسور، اوكي. ركبنا له نيو وايرنج، اوكي، نيو واير سيستم، اورايت. ونسينا نركب هذا الارث، بركب هذا الارث، اوكي. خلص بدلنا الايزوليتر، ردينا كل شيء كما كان، والامور طيبه.